منظر الدمار في منطقة بعيدة في فنزويلا تؤكد مصير طائرة مسافرين مفقودة. رحلة خطوط غرب الكاريبيان رقم 708 سقطت بشكل غامض من السماء بينما كانت تحلق على ارتفاع يزيد على 10,000 متر. أقلعت الطائرة من بنما وهي تعمل لصالح كولومبيا. كان هناك 160 مواطنا فرنسيا على متنها. إنه أكبر حادث يقع على الإطلاق في منطقة فنزويلا. يأمل المحققون بأن تكون آخر كلمات الطاقم اليائس. ألديكم مشكلة؟ ستساعدهم على تحديد سبب الحادث. هذا صحيح، أخبرهم بأن لدينا حريق بكلا المحركين. لكن بدلا من ذلك يزداد الغموض. توقف مفاجئ، توقف مفاجئ. يعجز الطيران عن معرفة سبب سقوط الطائرة، والأمر منوط بالمحققين الآن لمعرفة ذلك. في مطار بنما توكومين الدولي بدأت رحلة طيران التابعة لخطوط غرب الكاريبيان رقم 708 بتحميل الركاب بعد تأخير ساعتين عن الموعد. في ساعة متأخرة بعد منتصف الليل، الركاب 152 بهذه الرحلة عائدون إلى ديارهم في مارتينيك كانوا في زيارة لقناة بنما. وصل الكابتن عمر أوسبينا مع طاقمه للتو طيرانا من كولومبيا، وبما أنه متأخر عن موعده فعليه الاستدارة بالطائرة بسرعة، لكن هناك المزيد من التأخيرات غير المتوقعة. أخبر المساعد الأول ديفيد مونيوز الكابتن بأن الرحلة مكتظة بالركاب، فحتى المقعد الاحتياطي في القمرة ممتلئ. دعني أتولى الأمر. أليخيو، أحتاج إليك على متن الطائرة للقيام بالإعلان باللغتين الإسبانية والإنجليزية. حاضر سيدي. ستبقى مضيفتان في بنما لعدم وجود متسع كاف على متن الطائرة. سيدي، وردتنا للتو بيانات الحمولة النهائية. باحتساب وزن الطائرة سنحلق من المدرج 2-1 يسار. حسن. مع طول المدرج يعتقد الكابتن أوسبينا بأنه قادر على الإقلاع بسلام. سيقودهم درب الرحلة عبر بعض الأحوال الجوية السيئة، وهو أمر اعتاد عليه الطاقم خلال موسم الأعاصير. حسنا، نحن مستعدون للإقلاع. أطلب التصريح لدفعنا للخلف. إلى خطوط غرب الكاريبيان نطلب الحصول على الدفع الخلفي من البوابة 28. إلى رحلة غرب الكاريبيان رقم 708. تابعوا للمدرج 2-1 يسار. إلى الرحلة غرب الكاريبيان رقم 708 من المدرج 2-8 يسار. V1 بدء التناوب. عند 1 صباحا بدأت الرحلة 708 رحلتها نحو مارتينيك. غادروا من مطار بنما إلى مطار توكومين بحمولة ثقيلة ولرحلة طويلة بالنسبة لتلك الطائرة. تتطلب الرحلة مدة 3 ساعات. حلقوا على ارتفاع حوالي 9448 مترا، وهو المستوى الأساسي المطلوب للرحلة، وخططوا للرحلة لتكون على ارتفاع يصل حوالي 10,000 متر. يحلق الطاقم بطائرات من طراز MD-80. طائرة MD-82 هي طائرة جيدة جدا، وهي نوع تم اقتباسه من الطراز DC-9. صنعوها لتكون أطول وأكثر فاعلية بالوقود وأكثر حداثة بالأجهزة وإلكترونيات الطيران.
شغل مانع تكوين الثلج. نتيجة لزيادة الارتفاع وانخفاض درجات الحرارة يشغلون نظام الطائرة المانع لتكون الثلج. بعد نصف ساعة من الانطلاق بينما تحلق الطائرة على ارتفاع حوالي 10,000 متر، الطقس أمامهم يصبح سيئا. هناك إعصار بكثافة منخفضة يتحرك من المحيط الأطلسي يعصف بأرجاء المنطقة. لنطلب الانحراف يسارا. إلى برناكية من الرحلة غرب 708 نطلب الانحراف يسارا. إلى الرحلة غرب الكاريبيان نصرح لكم الانحراف يسارا. بحالات الجو المشابهة للجو الذي كانوا يحلقون به، فمن المعتاد للطيارين أن ينحرفوا عن مسارهم الأصلي ليتفادوا هذا الجو السيء. سيتحسن الجو قريبا. بعد 40 دقيقة على الرحلة كانت الطائرة قد أحرقت آلاف الباوندات من الوقود، مما يسمح لها بالتحليق لأعلى. من أجل تخفيف الوزن كان عليهم التحليق لارتفاع 10,000 قدم والانتظار ريثما ينخفض الوزن ثم يرتفعون أكثر وصولا إلى 10,000. ارتفع أكثر. إلى برناكية من غرب 708 نطلب الإذن للارتفاع. إلى 708 لديكم تصريح بالتحليق. بدأ الكابتن الآن بالارتقاء للارتفاع المحدد لهم وهو 11,000 متر. أطفئ نظام تكوين الثلج. لا تتجاوب. لاحظ الكابتن بأن المحركات لا تتجاوب. ذاهب للحمام. الطاقم ليس قلقا بشكل كبير. بقي حوالي ثلث المسافة إلى مارتينيك. دخلت رحلة خطوط طيران غرب الكاريبيان رقم 708 الأجواء الفنزويلية. أيوجد ما يكفي من الكعك والقهوة للجميع؟ هل نتشارك؟ بينما تزداد العاصفة كثافة، بدأ المساعد الأول بالقلق حيال تكون الثلج. هل أشغل؟ أيوجد ثلج؟ شغل. بعد فترة وجيزة ساء اضطراب الجو. الجو سيء بالفعل. شغل إشارة وضع أحزمة الأمان. رجاء ابقوا في مقاعدكم. سأخفف الإضاءة الآن. هل نهبط إلى ارتفاع 10,000 متر؟ افعل ذلك. إلى مكتية من WC. مركز مكتية للتحكم بحركة الطيران ليس مجهزا برادار. طلب الهبوط إلى مستوى 10,000 متر. فالمتحكم يعتمد على الطيارين ليخبروه عن أماكنهم. ارتفاع 10,000 متر. أوقف الكابتن الطيار الآلي. اهبط إلى 10,000. وهكذا بدأت الطائرة بالهبوط لأسفل مجددا إلى ارتفاع 11,000 متر. والاضطراب أصبح أسوأ. وفجأة انفجرت عصا الاهتزاز. إنه أخطر تحذير قد يناله أي طاقم. عمود سيطرة الكابتن بدأ بالارتجاج ليحذره بأن الطائرة تحلق ببطء خطير. عندما قاربوا على ارتفاع 11,000 متر سقطت الطائرة فجأة.
توقف مفاجئ. تسقط الطائرة بسرعة وليس لدى الطاقم سوى ثوان لمعرفة السبب. توقف مفاجئ، توقف مفاجئ. مستوى الهبوط أقل من 8000 متر. الهبوط إلى ارتفاع 7000 متر. ألديكم مشكلة؟ أخبروا بأن المحركين يحترقان. لدينا حريق في كلا المحركين. هل تؤكد؟ لدينا حريق في كلا المحركين. علم. الرجاء تأكيد البعد القطري والمسافة عن بونتو كابيلو إن استطعت. يحتاج موظف السيطرة إلى معرفة مكانهم. سلبي سلبي. إننا على ارتفاع حوالي 5000. إننا نسقط. نحن نسقط، لا يمكن السيطرة على الطائرة. أبقوا رؤوسكم منخفضة. ابقوا منخفضين. أبقوا رؤوسكم منخفضة. أكد عدد الراكبين والمسار والبعد عن نافيد إن استطعت. 152 شخصا على متن الطائرة. خلال 30 ثانية فقط سقطت الطائرة لارتفاع 3000 متر. فهمت. 152 شخصا على متن الطائرة. هذا صحيح. علم. أكد المستوى الذي تحلقون به الآن إلى WCW. إلى WCW رقم 708. أكد موقعك إن استطعت. إلى WCW. أكد موقعك. بينما كانوا يحلقون على ارتفاع حوالي 10 كيلومترات فوق الأرض، سقط طائرة خطوط غرب الكاريبيان رقم 708 بشكل غامض من السماء. مركز السيطرة لا يعرف السبب ولا يعرف مكانها ولا يعرف إن كان هناك ناجين. في الصباح التالي لاختفاء طائرة خطوط غرب الكاريبيان رقم 708 أبلغ قرويون فنزويليون عن تحطم الطائرة في مزرعة بعيدة. العقيد لورليس راموس هي المحققة الرئيسية لحوادث الطائرات للحكومة الفنزويلية، ولم تتعامل مع حادث بهذا الحجم. إنها مصدومة بما تراه. جميع الركاب على متن الطائرة ومعظمهم مواطنون فرنسيون من مارتينيك لقوا حتفهم. كانت صدمة كبيرة بالنسبة لنا، لأنه كان أول حادث كبير بالنسبة لنا بالفعل، وكانت الحصيلة أكبر عدد من الوفيات من أي حادث وقع في فنزويلا. شعرنا بضغط كبير جراء ذلك. إطار التحقيق كان شاقاً. تدرك لورليس بأن الطائرة المتحطمة هي من أكثر الطائرات أماناً في العالم، وهناك أكثر من 3000 طائرة مشابهة لها تحلق يومياً. التحقيق بتحطم طائرة مثل طائرة MD-80 يعتبر مسؤولية كبيرة جدا بسبب التأثيرات التي قد تسببها لباقي الأسطول منها. عفوا، هل يمكن تحديد السبب؟ هبت كل من الصحافة الكولومبية، الفنزويلية والفرنسية نحو موقع الحادث يطلبون إجابات. سقطت الطائرة في منطقة خارجة على القانون بالقرب من الحدود الكولومبية، حيث عملية الاختطاف شائعة. أطلع الجيش الفنزويلي المحققين بأنهم قادرون على حمايتهم خلال ساعات النهار فقط. مرحبا، ليس لدينا وقت لنوثق كل شيء. بالطبع لم يكن الفريق وأنا معهم مستعدين للحالة الطارئة التي واجهناها. كان هذا الحادث معقداً، وكان من الصعب جداً أن نعرف ما حدث بسرعة. بعد إخراج الضحايا، كان أول هدف للمحققين تحديد المقدار الذي هبط أرضاً بشكل سليم من الطائرة في موقع الحادث. إن كانت موجودة هناك بالكامل فيمكنهم إبعاد احتمال انفجارها في الهواء. كان بإمكاننا رؤية الزوايا الأربعة للطائرة، الذيل، جزء من قمرة التحكم، وبعض البقايا من الأجنحة.
وهذا يبين أنه لم يحدث أي انفجار أو تصادم سبب هذا الحادث. استجوب المحققون موظف مركز مكاتية للتحكم بحركة الطائرات. أخبروني بأن لديهم حريق في كلا المحركين. ألديكم مشكلة؟ أخبرهم بأن المحركين يحترقان. عندما عرفنا بأن الطاقم أبلغ عن وجود حريق في كلا المحركين، ركزنا اهتمامنا فوراً على عمل محركي الطائرة. نعم، أنا أدرس سرعة الآن. جو سيدر هو كبير المحققين في NTSB في واشنطن، وهو مختص في المهمات الأجنبية. حال علمنا بوقوع حادث اتصلنا بمصنع كل من هيكل الطائرة والمحرك، فعندما وصلتنا الأنباء المبدئية بوجود حريق مزدوج في كلا المحركين جعلنا ذلك نبدأ بجمع ما يمكننا من المعلومات عن المحركات. ما من أثر للحريق داخل المحرك. كانت لورليس منهمكة بهذا الحادث. كان الموقع بعيدا، وكانت هناك 4 دول متعلقة بالحادث، ولم يكن لديها طاقم كبير. ماذا عن حالة الطقس الذي حلقوا فيه؟ تعرف العقيد راموس بأن العواصف الوخيمة قد تقضي على حركة المحركات. ففي عام 1977 تعرض طائرة من طراز DC-9 بمحركين خلفيين كبيرين مشابهين لحريق أثناء تحليقها في عاصفة رعدية. تعطل المحركان وسقطت الطائرة من ارتفاع 6000 متر وارتطمت بالأرض واندلعت فيها النيران. يشك المحققون بأن محركي الرحلة 708 قد يكونا احترقا إما بسبب المطر الكثيف الذي يدخل فيهما أو الرياح المضطربة. إحدى طرق التفكير بحريق المحرك هو عندما يضيء ضوء الطيار في السخان المنزلي، حيث يكون المحرك يعمل بشكل طبيعي أثناء وجود الحريق الداخلي، ثم يتوقف الحريق ويتعطل المحرك. إن اندلعت النيران في المحركات بنفس الوقت، فيمكن لذلك أن يفسر سبب سقوط الطائرة كاملة. إلا أن العقيد راموس تعرف بأن أفضل فرصة لها لتعرف ما حصل للمحركين بالضبط يقع في صندوقي الطائرة الأسودين، حيث يمكن لهما أن يحملا بيانات ومحادثات مهمة للرحلة، لكن استرجاع تلك البيانات يكون معقدا نتيجة للأمور السياسية. الصعوبة الأخرى في هذا التحقيق كانت العنصر الدولي، فهذه طائرة كولومبية أقلعت من بنما وكانت تحلق فوق فنزويلا وتحطمت فوق أرضها. لذا من وجهة نظر الفنزويليين فقد كان لهم صلة بسيطة مع الرحلة أو الركاب على متنها. الحكومة الفنزويلية التي لا تثق بالولايات المتحدة لها الكلمة الأخيرة بمن سيحلل الصندوقين الأسودين. بما أن هذه الطائرة مصنعة في الولايات المتحدة، فقد عرضنا تنزيل كل من مسجل بيانات الرحلة ومسجل محادثات قمرة القيادة في مبنانا، لكنهم طلبوا أن يتم تنزيلها في مبنى مديرية التحليل الاقتصادي الفرنسية، وهم نظراؤنا في باريس. تم إرسال الصندوقين الأسودين لفرنسا للتحليل. شاركت سلطة الطيران الفرنسية في التحقيق بهذا الحادث، لأن جميع الركاب كانوا مواطنين فرنسيين يقطنون في مارتينيك. أثناء ذلك كان المحققون يلاحقون سببا محتملا آخر لتعطل المحركات، وهو الوقود الملوث، حيث تعقبوا شاحنة الوقود التي عبأت خزان الطائرة في بنما. كان تحليل الوقود مهما لأنه كان سببا محتملا لتعطل المحركات. طلبنا من سلطات بنما فحص الوقود من التلوث، لكن النتائج التي حصلوا عليها كانت سلبية. مرحبا، آمل أن أساعد. وصل جو سيدر من واشنطن بصحبة خبيرين بالمحركات. حال وصولنا إلى الموقع كان أحد أهم الأمور التي أردنا الاطلاع عليها هي المحركات.
وهكذا اتجه محققي ومحقق برات أند ويتني نحو كل محرك وفحصوهما بدقة. ما وجدوه كان مفاجئا. أظهر كلا المحركين أدلة على دوران سريع عند الاصطدام، وهذا يعني أن الدليل بين أن كلا المحركين كانا يعملان بقوة كبيرة. منح المحققون وثيقة تبين سلامة كلا المحركين. عندما حصلنا على نتائج التحليل للمحركين، أدركنا بأنهما كانا يعملان بشكل ممتاز. ألديكم مشكلة على متن الطائرة؟ هذا صحيح. أخبرهم لدينا حريق في كلا المحركين. لدينا حريق في كلا المحركين. واضح أن هذه الشفرات كانت تعمل عندما تحطمت الطائرة، وأن الحريق الذي أبلغ عنه الطاقم لم يحصل مطلقاً. المشتبه به الأول على تحطم واحدة من أكثر الطائرات انتشاراً على الأرض أصبح مستبعداً. يحتاجون إلى دليل آخر. زاد ذلك من رغبتنا في الحصول على مسجل بيانات الرحلة ومسجل محادثات قمرة القيادة. يعتمد الفريق الآن على صندوقي الطائرة الأسودين لتسليط الضوء على سبب الحادث. سافروا إلى فرنسا حيث تم فتح أحد الصندوقين. عندما استمعوا إلى مسجل محادثات قمرة القيادة تفاجأوا بما سمعوه. توقف مفاجئ، توقف مفاجئ. بعد سماعنا لمسجل محادثات قمرة القيادة، أدركنا بأن الطائرة كانت قد دخلت بمرحلة التوقف المفاجئ. كيف توقفت هذه الطائرة فجأة مع محركين عاملين؟ لتكوين قدرة الرفع اللازمة للتحليق، فإن الطائرة تعتمد على جريان الرياح السريع فوق الأجنحة. يحدث التوقف المفاجئ للطائرة عندما ينخفض الرفع فوق الأجنحة إلى حد يعجز فيه الرفع عن دعم وزن الطائرة في الهواء. من غير المعتاد للطائرات أن تتوقف فجأة عند ارتفاع كهذا. يأملون بأن يبين الصندوق الأسود الثاني سبب ذلك. مع أن مسجل بيانات الرحلة كان تالفاً بالفعل عندما فتحناه، إلا أنه كان جيداً من الداخل، وكان ذلك مطمئناً إلى حد كبير. ولكن ولسبب ما فإن معظم ما كان على المسجل كان كلاماً مبهماً. لسوء الحظ فإن بعض البيانات كانت غير مفيدة، وبعض البيانات المهمة لم تكن موجودة فيه، كموقع الرفع وموقع موجه القيادة والوجهة، وأهم العوامل المتغيرة وهو معدل ضغط المحرك. إنها خسارة مخيبة للآمال بالنسبة لسيدور. نحتاج إلى عوامل تلك المحركات المتغيرة. ستبين أرقام ضغط المحركات للمحققين مقدار القوة التي كانت تولدها المحركات، فهي سترسم لهم صورة عن كيفية تحليق الطائرة خلال دقائقها الأخيرة. مجلس أمن المواصلات القومي في واشنطن عرض مساعدته. قد يتمكن لبرنامج متطور من أن يلتقط بعض البيانات المفقودة. أردنا استخدام البيانات التي نملكها لاسترجاع أي بيانات للمحركات يمكننا الحصول عليها. في هذه الأثناء كان المحققون يبحثون عن أدلة أخرى قد تكون المسببة لهذا التوقف. عاصفة قوية صاحبتها أمطار غزيرة. اكتشفوا بأن الطائرة كانت تطير في جو متجمد ورطب لدرجة تمكنه من تكوين الثلج، ووجود الثلج على الأجنحة قد يسبب التوقف المفاجئ للطائرة. عندما يتجمع الثلج على الطائرة فسيؤدي ذلك إلى زيادة عملية الجر وزيادة الوزن وتقليل الرفع. طائرة من طراز MD-80 مزودة بنظام يمنع تكون الثلج. عندما يتم تشغيله فإنه ينفث الهواء الساخن من المحركات نحو الأجنحة مانعة تكون الثلج. لنرى ما فعلوه بشأن الثلج. شغل إشارة وضع الأحزمة. الجو سيء بالفعل. عند ارتقاء الطائرة لارتفاع 11,000 متر اتخذ الكابتن أوسبينا قراراً غريباً. أطفئ نظام مانع تكوين الثلج عن المحرك. بعد فترة وجيزة أراد المساعد الأول أن يعرف ما إن كان يتوجب عليهم إعادة تشغيل النظام. أشغله؟
أيوجد ثلج؟ عادة ما يقوم الطيارون بفحص حافة النافذة المعدنية من الخارج ليعرفوا إن كان الثلج يتكون. شغله. يبدو أن الكابتن قد رأى ثلجاً. بما أنهم كانوا يحلقون في أجواء باردة ورطبة، فالمحققون يجهلون لما لم يشغلوا نظام منع تكون الثلج ويبقونه عاملاً. مع الأجواء التي كانوا يحلقون بها، كان عليهم تشغيل نظام مانع تكون الثلج خلال الرحلة بأكملها. يتساءلون ما إن كان الطاقم قد اتخذ قراراً خاطئاً سمح للثلج بالتكون على أجنحة الطائرة، مسبباً إياها بالتوقف والسقوط من السماء. قد يساعد دليل الوعد الجديد لحادث رحلة خطوط غرب الكاريبيان رقم 708 فريق المحققين على معرفة سبب الكارثة. تمكن مجلس أمن المواصلات القومي من استرجاع بيانات مفقودة من محركات الطائرة. كان هذا مهما جدا لأنه سمح لنا بأن ندرك عمل المحركات خلال الرحلة. إن كان هناك ثلج على الأجنحة، فسيتحتم على المحركات أن تعمل بشكل أكبر للتغلب على الاختلاف الذي سببه. انظري إلى هذا، لم تكن قوة المحركات ترتفع، بل في الواقع كانت تنخفض. لذا بين ذلك عدم وجود الثلج على هيكل الطائرة. لم يسبب الثلج التوقف المفاجئ، فما الذي فعل ذلك إذن؟ عليهم معرفة سبب عدم منح المحركات القدر الكافي من القوة لإبقاء الطائرة من طراز MD-80 محلقة في الهواء. منح تاريخ الخطوط الجوية المضطرب بخرقه لقوانين السلامة المحققين دليلا محتملا آخر، وقد مثلوا أمام القضاء للتحليق بطائرات مكتظة بالركاب. اعتادت السلطات الكولومبية على إحضار الطائرات إلى ميزان يملكونه في مطار بوغوتا ومقارنتها مع الوثائق الأساسية، وأحيانا كانوا يجدون بأن الطائرة كانت أثقل مما تم توثيقه. هل توقفت الرحلة 708 في الهواء لأنها كانت أثقل مما يجب؟ خلال زيارتنا بنما لاحظنا بأن خطوط غرب الكاريبيان لم تكن لديها سيطرة دقيقة على تفقد أمتعة المسافرين وأوزانها. إن كانت الطائرة أثقل مما يجب، فقد لا تتمكن من التحليق على ارتفاع عال حيث يكون الهواء أقل كثافة. على الطيارين إجراء هذه الحسابات بشكل دقيق. يعلم الطيار إلى أي ارتفاع يمكنه الارتقاء من خلال دراسته لبيانات أداء الطائرة وإدخال وزن الطائرة ودرجة الحرارة. ما يجهله المحققون هو ما إن قام الكابتن أوسبينا بالحسابات بشكل صحيح. استعداد. إنهم يحاولون الآن حساب ما إن كانت الرحلة 708 أثقل مما يجب لتتوقف على هذا الارتفاع. وهكذا عدنا واطلعنا على عدد الركاب على متن الطائرة، وعدد الطاقم على متن الطائرة، ووزن الطائرة بحد ذاتها مع الأمتعة. قاموا سلفا بفحص الطائرة عند وزنها، كما كان موثقا ب148 ألف باوند. لنضف بضعة آلاف الباوندات، أمتعة أثقل، حمولة غير موزونة بالشكل الصحيح. لنجرب 155 ألف باوند. يقوم المحققون الآن بحسابات لطائرة بوزن زائد على نحو فادح، وسيواجهون مفاجأة. وحتى مع الطائرة الأثقل عند الإقلاع كان يمكن للطائرة الاستمرار على مستوى 33 ألف قدم. إنها نكسة للمحققين. فاتنا أمر ما. لنعد إلى البداية. بعد بحوث كثيرة ما زالوا عاجزين عن معرفة سبب التوقف المفاجئ. شكرا. الإجابة متصلة بكيفية توزيع الطائرة للقوة.
عندما يتم تشغيل نظام المانع لتكوين الثلج فإنه يسحب الطاقة من المحركات مما يؤدي إلى تقليل الطاقة للدفع. يمكن لهذا النقص في القوة الدافعة أن يؤثر على أداء الطائرة بالاعتماد على الوزن والارتفاع. وبينت دراسة الأداء بأن الطائرة كانت آمنة تماما للتحليق على ارتفاع 33,000 قدم بدون تشغيل النظام المانع لتكوين الثلج، ولكن يمكنها التحليق على ارتفاع 31,000 قدم فقط مع تشغيل نظام مانع تكون الثلج. كان نظام مانع تكون الثلج هو السبب. سرق منهم الطاقة التي كانوا يحتاجونها. لم يكن عليهم الارتقاء لأكثر من 31,900 قدم. استنتجنا بأن الطائرة كانت تحلق بارتفاع أعلى مما يجب بالنسبة لوزنها والحالة الجوية التي كانت تجابهها. شغل. بدأت سرعة التحليق بالانخفاض عندما قام الطاقم بتشغيل نظام مانع تكون الثلج، وهذا قلل من قوة الدفع للمحرك. استنتج المحققون بأن انخفاض قوة الدفع قاد الطائرة للتوقف المفاجئ. وردت بيانات التحميل النهائية سيدي. يتوقعون الآن بأن الكابتن أوسبينا عندما قام بحسابات الارتفاع الأقصى لرحلته فشل بإضافة الحاجة لنظام مانع تكون الثلج. عليهم أخذ العديد من العوامل بالاعتبار عند التخطيط، ومن الواضح أنهم لم يفعلوا ذلك. لكن إن كان الدفع المنخفض قد أدى إلى التوقف فلماذا لم يلحظ الطاقم الأمر؟ جزء من الجواب يكون أنه خلال تطور المشكلة لم يكونوا هم من يقودون الطائرة. كانوا قد شغلوا الطيار الآلي. لا يجب بالطيار الآلي أن يسمح للطائرة بأن تصل لحالة التوقف المفاجئ. يتساءل المحققون عن سبب سماح هذا الطيار الآلي بالذات بحدوث هذا الأمر. أثناء بحوثهم في الطيار الآلي لطائرات طراز MD-80 اكتشفوا بيانات من مصنع الطائرة أرسله المصنع إلى الخطوط الجوية قبل 3 ساعات. تحت ظروف معينة قد تضمحل السرعة لتصل إلى التوقف المفاجئ قبل فصل الطيار الآلي. في البيان الصادر من بوينغ وصف لحادث آخر بطيار آلي بحالة مشابهة لحد كبير لما حدث برحلة خطوط غرب الكاريبيان. حذر البيان الطاقم بأنه بحالة تشغيل الطيار الآلي للحفاظ على ارتفاع الطائرة فعليهم أن يراقبوا السرعة عن كثب. حذر البيان أنه بتشغيل الطيار الآلي وعند ارتفاع مشابه لحالتهم يمكن الحفاظ على الارتفاع ويمكن للسرعة أن تنخفض إن لم يكن الطياران يراقبان سرعة الطائرة. لذا للحفاظ على الارتفاع بينما تنخفض السرعة فإن الطائرة ستبدأ بالتأرجح، مقدمتها مرتفعة والارتفاع يزداد مما يزيد من زاوية الهجوم لتحسين الرفع، لكن ذلك يسبب مشكلة لأنه ليس بإمكان المرء أن يتعدى زاوية معينة لأنه قد يدخل بحالة التوقف المفاجئ. بهذه الحالة قاد الطيار الآلي الطائرة إلى حالة سببت زاوية زائدة عن الحد للهجوم، وهذا ما ولد التوقف المفاجئ. بالرغم من أهمية البيان إلا أنه لا يوجد أي دليل على أنه قد وصل إلى طياري خطوط غرب الكاريبيان مطلقا. لدى المحققين الآن تفهم أعمق عن الأحداث المسببة للتوقف المفاجئ. لم يكن الطاقم يراقبون معداتهم اعتقادا منهم بأن الطيار الآلي سيحافظ على السرعة، وكانوا مخطئين. وبهذه الحالة بدأ الكابتن يلاحظ بأن خطبا ما كان يحصل. لا تتجاوب. سأذهب للحمام. كانوا مدركين بوجود مشكلة لكنهم لم يعرفوا السبب. قرر الكابتن الهبوط لارتفاع تعمل فيه المحركات بشكل أفضل. الهبوط إلى ارتفاع 10,000 كان خيارا صحيحا، ولهذا قام بفصل الطيار الآلي ليبدأ بالهبوط. اهبط إلى 10,000. الطائرة على مقربة من التوقف المفاجئ، لكن الطاقم يبعدون ثوان قليلة فقط من التغلب على المشكلة. لو أنه حافظ على ارتفاع 10,000 متر خلال عملية الهبوط لزادت السرعة ولكان استعاد الرفع، وبعد الاستقرار على الارتفاع لما كانت هناك مشكلة على الإطلاق. كادوا ينجحون بالأمر، لكن الكابتن كان غافلا عن أكبر خطر له.
فالطائرة ما زالت تحلق ببطء ومقدمتها مرتفعة بزاوية مرتفعة لحد كبير. حينئذ عانى الطاقم من بعض الحظ العاثر، فالجو الذي كانوا يحلقون فيه كان مضطربا، وكانت الرياح قوية والطائرة ضعيفة. تطلب الأمر سرعة 20 ميلا بالساعة فقط من التيار المتصاعد لإيصال الطائرة إلى التوقف المفاجئ. استنتج المحققون بأن الطائرة قد تعرضت لضربة من تيار صاعق قوي رفع مقدمة الطائرة بما يكفي ليضعها بحالة توقف المفاجئ إلى أزمة أساء الطاقم بعد ذلك التعامل معها. كان هناك تواصل قليل جدا فيما بينهم. ظن الكابتن بأن لديه حريقا في كلا المحركين. أخبرهم بأن كلا المحركين يحترقان. لدينا حريق في كلا المحركين. لم يكن الكابتن يملي على المساعد الأول ما يتوجب عليه فعله. كان الكابتن يحدق وحسب، وكأن أمامه نفق للرؤية على المحركات، وهذه مشكلة كبيرة بهذا الوضع. بينما يشرف تحقيق بحادث الرحلة على الانتهاء، بقي لغز واحد من دون حل. توقف مفاجئ. مونيوز عرف ما كان يحدث. لما فشل الطاقم بالتغلب على توقف مفاجئ تدربوا عليه. للتغلب على التوقف المفاجئ ينبغي على الطيار أن يزيد من قوة الدفع ويحني الطائرة للأسفل، هذا من خلال دفع موجه التحكم نحو الأمام. لكن بيانات الرحلة التي استرجعوها بيّنت أن هذا ما لم يفعله الكابتن أوسبينا. لا يوجد ما يدل على أن الكابتن قد دفع موجه التحكم نحو الأمام لتقليل زاوية الهجوم وزيادة السرعة. إنه يسحب موجة التحكم نحو الخلف. في تلك اللحظة كان من المستحيل التغلب على التوقف المفاجئ. كان على الكابتن أن يدفعه للأمام، والسؤال هو لما لم يفعل؟ حصلوا على أول دليل لهم عندما أعادوا فحص بيانات المحرك بنفس لحظة التوقف. هذا ألهى الكابتن. عند وصول الطائرة لحالة التوقف المفاجئ رأينا أيضا أن كلا المحركين كانا يدفعان بشكل عكسي بنفس الوقت. على الأغلب أن هذا أربك الطيارة. عندما يختل التيار الهوائي داخل المحرك فإنه يسبب دورانا خلفيا مما يقلل من قوة الدفع. بوجود التيار الصاعد في المنطقة فعلى الأغلب أنه زاد من زاوية الهجوم لمدخل المحرك، مما سبب بعد ذلك دوران المحركين بشكل عكسي. مع انخفاض قوة محركيه بشكل مؤقت استنتج الكابتن بشكل خاطئ أن محركيه توقفا عن العمل. توقف مفاجئ. صرخ المساعد الأول إنه توقف مفاجئ أيها الكابتن. لم يكن هناك أي رد من الكابتن، وهذا يبين بأن الكابتن كان على الأغلب يحدق بالمحركات. من غير إدراك لحالة توقف المفاجئ جعل الكابتن الأمور أسوأ بجذبه لموجه التحكم نحو الخلف، وهذا أبقى مقدمة الطائرة بشكل زاوية على ارتفاع خطر. أخبرهم بأن لدينا حريق في المحركين. حريق في كلا المحركين. عجز الطاقم عن فهم الحالة التي واجهوها. من غرب 708 نهبط إلى 8000 متر. ألديكم مشكلة؟ لدينا حريق في كلا المحركين. تعرضوا لقصف قوي جراء التوقف المفاجئ. كانوا ينظرون إلى المحركات التي كانت تدور بشكل عكسي، وكانوا أيضا على اتصال مع موظف غرفة التحكم بحركة الطائرات. خلال ذلك لم يكن لديهم متسع من الوقت لمعرفة الخطب ومعالجته في قمرة القيادة. كان هذا وقتا عصيبا جدا بالنسبة للطيار. من المهم جدا أن يتواصل الطاقم فيما بينهم بشكل فعال جدا، وبهذه الحالة لم نسمع الطياران يتواصلان فيما بينهما. كانت القمرة شبه صامتة حتى الوقت السابق للحادث تماما، وبدأوا يبحثون عن السبب المحتمل لما حدث عندما أدركوا بأنهم واقعون في مشكلة كبيرة. ولكن بحلول ذلك الوقت كان الأوان قد فات بالفعل. تجاوزوا نقطة لا عودة. خلال الانخفاض ووفقا لمسجل بيانات الرحلة وصلوا لمعدل هبوط يقرب إلى 2800 متر في الدقيقة، وبهذا المعدل للهبوط لم يكن عامل قوة الجاذبية الذي سيمنعهم من أي تصرفات قد تساعدهم وحدهم هناك. فهناك أيضا ارتجاج الطائرة الشديد، لهذا عندما سمعنا مسجل أحاديث قمرة القيادة كان الصوت يرتجف.
سلبي حوالي 2800 متر. إننا نسقط، لا يمكن السيطرة على الطائرة. وهذا بسبب ارتجاج الطائرة إلى حد كبير. بالنسبة للجميع على متن الطائرة كانت لحظات الضربة الأخيرة كابوسا، والتي استمرت حوالي 3 دقائق. WCW. عندما قابلت العقيد راموس وفريقها عائلة وأصدقاء الطيارين لرحلة خطوط غرب الكاريبيان، كيف كانت حياته في المنزل؟ اكتشفوا أمورا أخرى متواجدة من زمن بعيد قد تساعد على تفسير تصرفات الطاقم. كانت خطوط غرب الكاريبيان تمر بمرحلة حرجة جدا من الناحية المالية. بسبب الحالة الاقتصادية المتدهورة لخطوط غرب الكاريبيان، لم يحصل أعضاء الطاقم على رواتبهم لمدة 6 أشهر، ويمكن لهذا أن يكون قد أثر على تركيز الكابتن، ففقد السيطرة على الطائرة وسبب هذه الكارثة المروعة. اكتشف المحققون أن الكابتن أوسبينا قد اضطر للقيام بوظيفة ثانية إضافية كموظف في مشرب ليتمكن من توفير قوت أسرته. مستوى الضغط الذي تعرض له الكابتن نتيجة حالته المادية كان ضخما. هل حللنا مشكلة الوقود؟ أظن أننا على وشك الانتهاء. قبل الحادث تم تأخير الطاقم لساعات في كولومبيا لأن شركة الطيران لم تستطع تسديد ثمن الوقود، وكانت تلك ثالث رحلة طيران من أصل 4 رحلات بذلك اليوم. كان الطاقم تحت ضغط كبير، كانوا متأخرين أساسا ولم يعرفوا إن كان بالإمكان إلغاء رحلتهم. توقف مفاجئ. كما يظن المحققون بأن المساعد الأول البالغ من العمر 21 عاما كان عليه أن يبين كلامه بشكل أوضح. كان هناك فارق عمر كبير ما بين الكابتن والطيار المساعد، وقد يكون هذا الأمر قد أرهب الطيار المساعد عندما احتاج إلى أن يبين رأيه. أشغله. هل لدينا ثلج؟ بغض النظر عن مدى صغر عمر الطيارين المساعدين والطيارين المسؤولين أو مدى طول خبرة الكابتن، فهم لديهم الحق في الحفاظ على حياتهم، خاصة إذا أدركوا وجود خطب ما. توقف مفاجئ. حاول أن ينبه الكابتن وهو لم يبدي أي رد فعل، كان عليه أن يتصرف من تلقاء نفسه. بيّن تقرير المحققين الرسمي عدم وجود مستوى كاف لإدراك الوضع الراهن لدى كلا الطيارين. رغم أن تصرفات الكابتن كان مشكوكا فيها في هذه الرحلة، علينا أيضا أن ننظر إلى الشركة. هل منحتهم تدريبا مناسبا؟ وجدنا بأن التدريب كان غير كاف، وبأنهم لم ينالوا تدريبا مناسبا ولم يتلقوا تدريبا مناسبا لحالة التوقف المفاجئ. وقع هذا الحادث كنتيجة لعوامل عديدة لا تعود بمجملها على الطاقم، حيث كانت هناك ظروف سيئة لدى الشركة المالكة للخطوط الجوية، وعلى مر الزمن يمكن لهذه الأخطاء أن تؤدي إلى حوادث، وهذه الحوادث في غالبها مميتة وتؤدي إلى خسائر في الأرواح إضافة إلى الخسائر المادية. سلبي. ألديكم مشكلة؟ نحن على ارتفاع 2800 متر، إننا نسقط. بيّن التقرير قائمة توصيات طويلة للحرص على عدم تكرار مأساة الرحلة رقم 708 مرة أخرى أبدا. قدمنا توصيات لسلطات كولومبيا للطيران لتحسين تدريب الطيارين وبشكل أفضل على التواصل فيما بين الطاقم ونيل إدراك أفضل حول استخدام الطيار الآلي للطائرة. بعد هذا الحادث تم معاقبة شركة خطوط الطيران، ولم تعمل بعد ذلك مطلقا، لقد أفلست ثم اختفت ببساطة. لكن خطوط طيران غرب الكاريبيان تركت إرثا قيما، وهو قياسات سلامة أفضل لكل طائرة أخرى من طراز MD-80 تحلق في السماء حتى يومنا هذا.